عبد الباسط، السلام عليكم ورحمة الله. العقيد عبد الباسط، أنت معي؟ الشباب هل موجود؟ إذا يعني معنا احنا نتحدث عن منطقة طبعا الحيمة. في ناس كثير ما يعرفوا الحيمة، في ناس كثير ما يعرفوا أين تقع هذه المنطقة. هذه المنطقة تقع في الشمال الشرقي لمدينة تعز، بين تعز وإب، وبعيدة عن يعني نقاط التماس بين. نشاهد وإياكم الخريطة فقط لنعرف نوضح أكثر. بعيدة عن نقاط التماس بين قوات هذا اللون الأخضر طبعا هو قوات الجيش الوطني، والحيمة بعيدة عن موقع قوات الجيش الوطني. ولذلك أعتقد أن نحن نريد أن يكون معنا الأستاذ العقيد عبد الباسط البحر. هل معنا لا زال يا شباب؟ أخي عبد الباسط، السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله وبركاته. يعني حدثنا حقيقة بشكل سريع يعطيك الصحة والعافية عن كيف يعني تفاعلتم مع ما حدث في الحيمة. أخي الكريم، منطقة الحيمة طبعا هي تقع في عمق المناطق التي يسيطر عليها نعم. الحوثي. نعم. طبعا في تعز الحوثي يسيطر على 5 مديريات، اللي هي مديرية شرع السلام وشرع الرونة ودبنة خدير وماوية والتعزية. وهذه منطقة أو عزلة الحيمة تقع معروف في شمال مديرية التعزية بأطراف محافظة تعز مع محافظة إب. هل كان عندكم علم انه سيكون هناك مواجهات او في نوع من التضييق على المواطنين من قبل؟ طبعا التضييق في كل مكان، ليس في الحيمة فقط. كل يعني هذه العملية الإجرامية كان عندكم علم عليها؟ لا طبعا لا. هذه عملية اخترعت الميليشيا مبررات واهية ومتناقضة. نعم. في البداية قالت أنها تبحث عن أحد المطلوبين الأمنيين، ثم عادت وقالت أن هناك تنظيم داعش والقاعدة يتواجد في هذه المنطقة، وهو العذر اللي تستخدمه لإرهاب اليمنيين وتفجير بيوتهم واحتلال منازلهم ومصادرة أراضيهم وأموالهم. نعم. وأيضا عادت وقالت أنه هناك مواقع للجيش والمقاومة داخل بعيد شفناها في الخارطة. غير صحيح. طيب كيف أنتم يعني ما قدمتم؟ هل قدمتم شيء معين؟ هل يعني أم كنتم بعيدين كل البعد عن مسرح العمليات تماما؟ طبعا الجيش الوطني لا يستطيع، يعني لأنه ذكرت لك المسافة. طيب. بعيدة عن المناطق التي يتواجد فيها الجيش الوطني، وأيضا لا يملك الجيش الوطني وسائل قوية أو كذا لإمداد المحاصرين وإنزال قوي ومظلي لهم وغيره. ولذلك كانت الجيش تظل يعني محدودة ولا تستطيع الوصول إلى هؤلاء المحاصرين والمظلومين داخل مديرية الحيمة. وصلت الفكرة. طيب هل في يعني جرحى أو نازحين وصلوا إليكم؟ نعم، النازحين وصلوا خلال المواجهات السابقة إلى تعز، وأيضا بعض الذي تمكنوا من الفرار الآن خلال ال5 أيام هذه الماضية. نعم، الذي استطاع وتمكن من الفرار من الأسر الناجية وغيرهم وصلوا إلى تعز، إلى مدينة تعز. عندنا معلومات، وذكرت لك أنه هناك طبعا أعداد كبيرة في المرات السابقة وصلت إلى تعز. عندنا معلومات أنه الآن في احتمال في عملية قادمة بيوصلوا إلى شرعب. الحوثة، انه عمليه عسكريه ستصل الى شرعب اخرى، لانه في عندهم برضو عندهم اشياء اخرى يريدون تحقيقها. طبعا هم مسيطرين على الوضع، لكن هم المناطق هذه اصلا ذكرت لك انها تحت سيطرتهم، هي تحت السيطره البعيده، لكن لحد الان لم يسيطروا على نعم. الاقتحامات للبيوت والمنازل والمزارع والمصادرة للأموال وإهانة المواطنين ويعني انتهاكات للأعراض وللأموال ونهب للمدخرات،
بهذه الصورة. نعم، الآن بدأوا باتجاه عزلة الزواقر. اليوم تحركت عدة أطقم ومدرعات عسكرية لأفراد الميليشيات الانقلابية، أطقم متمردة طبعا تتبع الميليشيات الانقلابية المتمردة المدعومة إيرانيا، باتجاه قرى الزواقر، وهي أيضا آخر عزل مديرية التعزية باتجاه شرعب والعدين وغيرها. شوف الزواقر بس شباب، نشوف الخارطة. الله يعطيكم الصحة والعافية، تفضل. نتوقع أن تستمر الميليشيات في مداهمة القرى والعزل، وخصوصا المناطق التي تريد اتخاذها مراكز تدريب لها أو تمويه لأسلحتها أو تستخدمها أيضا في يعني موارد وجبايات أكيد. طيب، يعني نحن عاجزون، يعني بشكل مختصر نحن عاجزون عن حماية مواطنينا الذين تحت سيطرة الميليشيات الحوثية. نحن غير عاجزين، نحن أقوياء وقادرين، لكن الإمكانيات هي التي غير متوفرة. يعني لو وجدت الإمكانيات لحررنا اليمن بالكامل وليس الحيمة فقط، ونحن قادرين على التحرك وقادرين على يعني تطهير اليمن بالكامل إذا توفر القرار السياسي وتوفرت ظروف الموقف المناسبة وتوفرت الإمكانيات اللازمة لتنفيذ المهام بنجاح. العقيد عبد الباسط البحر، أنا شكرا جزيلا لك. سنتحدث في قادم الأيام إن شاء الله بإذن الله تعالى عن استعداد التعز لحماية نفسها، وخاصة المناطق التي تعتبر يعني محررة. شكرا جزيلا لك، وسنتواصل معك.